تفتكروا لو حد عنده فلوس كتير واحساس جيد بالبزنس يمكن يأهله ان هو يعمل بزنس، لكن السؤال هل ده يكفي ان هو to run the business؟ انا اسمي وائل ياسين وهكون معاكم في الفيديو ده عشان نجاوب على السؤال ده في اطار Who runs the business؟ السكند فيديو ده هنتكلم عن النموذج الثاني من 4 نماذج كانوا في مجموعة Who runs the business. زي ما انتم فاكرين الفيديو الاولاني اتكلمنا عن النموذج الاولاني اللي هو كان التكنيكال مانجر. التكنيكال مانجر ده هو المدير ذو الخلفيه الفنيه. لو كنت لسه ما اتفرجتش على الفيديو ده انا بقترح عليك دوس على اللينك واتفرج عليه الاول، وبعدين تعالى هنا تشوف الفيديو الثاني عشان تشوف النموذج الثاني. النموذج الثاني احنا سميناه الانفستور اونر. يعني ايه انفستور اونر؟ يعني المالك، صاحب المال، او اللي بيمتلك اكبر عدد من اسهم في هذه المؤسسه. الراجل ده تعب في فلوسه هو اللي عملها، ولكن السؤال كونه معاه فلوس كتيره وكمان عنده بيزنس سنس، يعني عنده احساس كويس بالبيزنس، هل ده ترى يكفي ان هو تران ذا بيزنس؟ اوكي، هنشوف مع بعض من خلال التحليل اللي دايما بنعمله. اولا هنا نقول الراجل ده ليه هو اللي بيحكم؟ لان المثل البلدي بيقول من حكم في ماله ما ظلم، لكن البيزنس ما بيقدرش بطريقه الامثال الشعبيه. احنا هنا عشان نقدر نتكلم عن هذا الرجل نقيمه من خلال ال4 زوايا بتوع البيزنس اللي اتفقنا عليهم في الفيديو اللي فات، اللي هم ايه؟ المانجمنت والفاينانس والماركتنج والاوبريشنز. نبتدي بالمانجمنت. ازاي الراجل ده بيدير البيزنس؟ اول حاجه بنلاحظها عنده ان هو مسمي نفسه رئيس مجلس الاداره. هو حر، ولكن لما نيجي نساله طب مين هم اعضاء مجلس الاداره؟ يقول لك المدام والاولاد. يا سيدي على عيني وراسي، ولكن دول اونرز ماشي، بس السؤال هل هم فعلا اعضاء في مجلس الاداره؟ هل يجتمعوا مره او اتنين او مره كل شهر او مره كل شهرين وعلشان مناقشه البيزنس مع المانجنج دايركتور او اللي بنسميه العضو المنتدب؟ نجد ان مفيش حاجه من دي خالص. امال جاب منين رئيس مجلس الاداره؟ هو اعلى المناصب اللي موجوده في المؤسسات الحكوميه او القطاع العام، يبقى هو كمان رئيس مجلس الاداره، هم مش احسن منه. ممارساته في البيزنس نلاقيها عباره عن ايه؟ عباره عن حاجات غريبه شويه لكن بنشوفها في بقى اماكن اخرى. زي ايه مثلا؟ اتفضل يا استاذ على مكتبك، انت محول الشؤون القانونيه، في عندك 3 ايام خصم. افكر يا رب شفنا فين الحاجات دي؟ نلاقي شفناها في المسلسلات والافلام، وكنت اعتقد ان ده بس خيال المؤلف وهذه حدودها كده، ويمكن كنا بنضحك عليها، انما الاقيها في الحقيقه دي كانت الايه الغريب. لكن مش غريب ولا حاجه، لان هؤلاء الناس لم يدرسوا بيزنس، وبالتالي مصدر معلوماتهم عن الاداره هو ايه؟ يمكن تكون المسلسلات والافلام، وما اعرفش ايه كان تاني غير ان هم ما درسوش بيزنس. تكون نتيجه التيرن اوفر بتاعهم يكون عالي، ودايما الناس مش فاضيين غير الجوسبي، يعني يودودوا لبعض ويقولوا كلام لبعض، ومش فاضيين ومتركزين في الشغل، وعلى طول الناس بتمشي وتيجي وتمشي وتيجي، وده طبعا ما يساعدوش او ما يأهلوش على اداره بيزنس متكامل. طيب تعالوا نتكلم على النقطه الثانيه، الزاويه الثانيه هي الماركتنج. ايه علاقته بالماركتنج؟ للاسف الشديد زي علاقه ناس كتير قوي يظنوا ان الماركتنج هو مجرد اعلانات بتيجي في التلفزيون او في الجرايد وخلاص على كده. وهذا طبعا فكر خاطئ وقاصر جدا، لان احنا عارفين الماركتنج اشمل واوسع من كده بكتير. وبعدين نلاقيه جاي ومعاه مسؤول من الماركتنج، ومعاه كمان اللي هو الادفرتايزنج ايجنت، وقاعدين معاه جايبين له الستوري بورد وجايبين له ماكيتات ويقولوا ده الاعلان هيكون كده. بعد مناقشه قصيره جدا يكون ركن ده كله على جنب ومسك ورقه فاضيه والقلم وابتدى يقول لهم انا بقى عايز الاعلان يطلع كده، هنا تحط صوره المنتج وهنا تحط كذا وكذا، وتوقف واحده هنا مش عارف بتعمل ايه وتحت تكتب كذا. هو ده الشغل رئيس مجلس اداره ولا حتى مدير تسويق. وبناء عليه تكون النتيجه ان هو مش مركز لا في زياده الماركت شير، ولا في ان الكاستمر يكون مبسوط وعنده كاستمر ساتسفاكشن، ولا بيعرف ان هو بالظبط الكاستمر محتاج ايه، لانه ما بيعملش ماركتنج ريسيرش، او يمكن ما يسمعش عن الماركتنج ريسيرش،
ونتيجة ده للأسف الشديد بيكون losing market share، يعني بيفقد الماركت شير بتاعه في السوق. ننتقل للفاينانس، نلاقي ان الفاينانس عنده مركز فيه على ازاي يمول البيزنس من البنوك، والبنوك بتدي له حاجه اسمها لاين اوف كريدت اللي هو بنسميه تسهيلات بنكيه، والتسهيلات البنكيه دي لازم تكون مرتبطه بحجم الضمانات اللي بيقدمها. هو بيقدم ايه ضمانات؟ المصنع والارض والاكوبمنت بتاعته والحاجات دي، هي دي الضمانات اللي هي الاصول الثابته. تجد ان الضمانات دي تاهله انه ياخد مثلا لاين اوف كريدت قيمته 100 مليون، بعد مده محتاج فلوس اكتر، البنك مش هيديله لانه لازم يقدم ضمانات، ولانه ما عندوش ضمانات زياده فيعمل ايه؟ يعمل حاجه اسمها ريفالويشن او اعاده تقييم الاصول اللي عنده، بحيث انها تقيم بدل ما هي ب 100 مليون تطلع ب 150 مليون، ويقدمها تاني للبنك يقوم يزود له اللاين اوف كريدت. وفي الاخر هو بيشتغل من فلوس البنك مش من فلوسه هو، واذا كان بيحقق ربح للاسف بياكلوا جزء كبير جدا منه الانترست اللي بيدفعه للبنك. مش بس كده، احنا نجد كمان ان عندنا مشكله تانية، ان هو كان اولى بيه ان هو يزود الماركت شير او يعمل شغل مظبوط في الماركتنج او يقلل الكوست، ودي مشكله تانية. هيقلل الكوست ازاي؟ انا شفت بنفسي ان هو بيبعتوا مهندسين يروحوا يحضروا معرض جميل جدا للمعدات في المانيا ولا في اي مكان في اوروبا، ويرجعوا يا سلام يا ريس اما شفنا مكان ما حصلش. خدوا بالكم معايا في الارقام عشان نعرف ناخد القرار مع بعض. بيقولوا في مكنه ب 100,000 دولار بتعمل 100,000 يونت، يعني معنى كده ان تكلفه اليونت هتطلع كام؟ تطلع الدولار. يقول بس في مكنه تانية ب 500,000 دولار وبتعمل 800,000 يونت. بحسبه بسيطه نلاقي ان ايه؟ ان اليونت هتحسب معايا كام؟ 0.6 دولار. طب ما كان حلو، الديسيجن واضح، ولكن الديسيجن لو خدته بناء على كده واشتريت المكنه اللي هي ب 500,000 دولار يكون ديسيجن قاصر، لان لابد من ربط الزوايا بتاعت البيزنس ببعضها. السؤال هنا from the marketing point of view او من الناحيه التسويقيه، هل انت قادر على انك تسوق 800,000 يونت؟ بتكون النتيجه للاسف ان هو ما يقدرش ينتج ويسوق اكتر من 400,000 يونت على سبيل المثال، قام طلع على طول كوست بير يونت من 0.6 لدولار وربع. بالشكل ده نجد ان القرار في الاخر زود الكوست، زود التكلفه، ومين هيدفع ثمنها؟ الكاستمر طبعا، لانه لازم يزود السعر. وبعد كده يشتكوا ليه يا ترى البرودكتس او المنتجات اللي جايه لنا من الفار ايست او على زي الصين مثلا على سبيل المثال اسعارها منخفضه كتير جدا عن الاسعار بتاعتنا هنا. ما هو ده السبب، قراراتنا خاطئه في حسابات التكلفه والانفستمنت ديسيجنز. بالشكل ده هنا نقدر نقول ان الفاينانس بيسبب له مشقه كبيره جدا وهيكون نتيجته سيئه جدا على البيزنس. اخيرا وليس اخيرا نجي للزاويه الرابعه اللي هي ايه؟ الاوبريشنز والسيستمز. الاوبريشنز والسيستمز مهمه جدا، لان الناس دي بتكون عندهم في الغالب مصانع، وصاله الانتاج قد تكون اكبر من ملعب كره قدم بجمهور، وبالتالي لازم يبقى فاهم يعني ايه فاسيلتي لاي اوت، يبقى عارف التايم اند موشن ستادي بيتحسب ازاي، يبقى فاهم كويس اوبريشن ريسيرش عشان يقدر يعمل اوبتمايزيشن لعمليه التصنيع. الكلام ده كله لما بنقوله كان احنا بنتكلم بلغه غريبه، احنا بنتكلم صيني، والحقيقه هو معذور لان عمره ما درس ده ولا يعرف اصلا ان هذه العلوم موجوده في الحياه. يكون نتيجتها ايه؟ ان يبقى في ويست كبير في العمليات الانتاجيه وفي الاوبريشنز والسيستمز. بالشكل ده كده نقدر نقول ان من خلال التحليل ده نقدر نجاوب على السؤال الاولاني. ايه كان السؤال الاولاني؟ هل يا ترى امتلاكه للفلوس وعنده بيزنس سنس ده يساعده ان هو تران ذا بيزنس؟ هي الاجابه واضحه، مش بالضروره. بكده نكون خلصنا كلامنا عن النموذج الثاني من 4 نماذج في مجموعه Who Runs the Business. النموذج الثاني كان الانفستور اونر، واكيد احنا فهمناه كويس. اذا عجبك الفيديو تحب تشوفه مره تانية بريس لايك. اما اذا كنت تحب توريه لحد من اصحابك you can share. لو انت منتظر الفيديو الثالث معانا عشان تعرف ايه هو النموذج الثالث اللي هو الريتايرد اوفيسر، خليك معانا سبسكرايب، وانت ان شاء الله هتكون من اوائل الناس اللي تعرفوه.
مرة تانية أنا اسمي وائل ياسين، وحكون معاكم في الفيديو اللي جاي إن شاء الله.